السلام عليكم وفيا، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، كما راكي تشوفي اليوم دخلنا لكم جميع السينيات ولا البلاطوات تاع النحاس، حاجة d'origine ربي يبارك ما شاء الله. هاوليك شوف نحاس ربي يبارك ما شاء الله. شوف هذا فيه قلوب موديل جديد هايل جاي مستطيل، هذا متوفر في محلاتنا، بالاضافة الى الصغير المتوسط الكبير دائري ovale، هذو كامل كاينين في محلاتنا. هاهم لك الدائري من الصغير للكبير، عندنا اللي يجي مثقوب، عندنا اللي يجي مش مثقوب، ربي يبارك جميع الانواع متوفرة في محلاتنا. وهذيك نحاس في d'origine يعني ما شاء الله، même الرشمه تاعو هايلة، حاجة جديدة جاي في الخشين، qualité الله يبارك ما شاء الله، متوفر في محلاتنا بجميع الاحجام. هاهم لك خالتي العزيزة ربي يبارك ما شاء الله. شوف هذا يجي مخروق كامل مثقوب، وكاين يجي مش مثقوب. ما عليك غير تختاري وتزوري محلاتنا المتواجدة في مدينة عين مليله، بالضبط مقابلين بازار علي بابا. امهاتي الحاليات الحبيبات، شكرا على حسن المتابعة، مع السلامة.